جود ماما شو هذا اللي جايبه؟ ماما هاي بيتزا طولها متر. Wow متر؟ ومين بده ياكلها كلها؟ احنا طبعا يا ماما. وسعولي وسعولي تفتحها انا. يلا افتحيها يا لورا. Wow بيبروني، زيتون وخضار وكتير اشياء زاكية فيه. يلا لورا من أني وحدة بدك؟ انا بدي زيتون زي دايما، بس زيتون. طيب وجود شو احط لك؟ انا بدي خضار بيبروني. يلا تفضلي يا ست لورا. Yummy yummy، منظرها بتشهي. اوه طلع الجبنة. يلا صحة وهنا يا ماما. كيف حبيتوها؟ كتير زاكية. وانت ما بدك من كرات البطاطا؟ طبعا بدي.